اخي ولا اختي حتى شي حجه على راسك. انت دابا دير مادام شفتي هذا الفيديو درتي الحجه على راسك انك فاهم الدرس، من بعد ما تلوم الا راسك. اي حاجه غنهضروا عليها فعندها السؤال ديالها وغنديروا الجواب ديالها في سميتو، وغنعطيو دي ريبونس ستاندار اللي هما يونيفرسيل، اللي هما يقدروا يتخدموا في اي بلاصه. يكفي انك غير تكون ميتريزي، غتهز داك النموذج اللي عطيناك وتحطه في الجواب وتجيب النقطه ديالك. لان هذا هو الامتحان، هذا هو الريجيونال ليكسبرسيون ايكريت راه بوحدها، وحتى هي راه ماشي اكسبرسيون ايكريت اعتباطيه يعني عشوائيه اللي بغيت تكتبو، لا. راه انت عندك ماشي موضوع حر، عندك موضوع عنده علاقه بشنو قريتي. يعني داك الشيء حنا كنديروا واحد الفرنسيه اللي هي تكنيك تقنيه، غنميتريزي واحد التقنيات باش نجاوبوا على الجهاوي. حيت حنا عندنا الهدف دابا ماشي اننا نوليو واعرين في اللغه الفرنسيه. الا بغينا نوليو واعرين في اللغه الفرنسيه راه كاين حوايج اخرين، ربما ان شاء الله نديروا دي فيديو وحدين اخرين اللي نشرحوا فيهم اللغه الفرنسيه ونهضروا على الكومينيكاسيون ونهضروا على بزاف د الحوايج باش نميتريزيو لا لونغ فرونسيز. ولكن حنا دابا تنهضروا عندنا واحد الهدف. حنا بدينا في هذه المده هذه شنو كنشوفوا قدام عينينا الجهاوي، يعني خصنا من هنا للجهاوي نكونوا مستعدين اننا نجاوبوا. مفهوم؟ ندخلوا دابا ان شاء الله في صلب الموضوع اللي هو لو شيما ناراتيف. نبداو بواحد التعريف بسيط اللي هو ديال ويكيبيديا كيفاش عرفوا لو شيما ناراتيف. Le schéma narratif d'un récit est un concept issu de la linguistique structurelle. Né dans les années 1960, selon cette théorie, il constitue le déroulement d'un récit ou des actions successives s'enchaînant logiquement. شنو قال لكم؟ الشيما ناراتيف هو واحد لو كونسيبت، واحد المفهوم اللي لينغويستيك يعني اللغويه تنظيميه ستركتورال، اللي منظمه، اللي عندها اون ستركتور، عندها واحد التنظيم. بدا في لي زاني 1960، وهذه النظريه كتقول ان لو ديغولمون يعني التدرج ديال ان ريسي، كيفاش الاحداث كتطور ولا لي زاكسيون كيكون متابع وسونشين يعني سلسله، حاجه شاده في حاجه دين فاسون لوجيك. باش كيتكون لي كومبوزيسيون ديال لو شيما ناراتيف؟ كاينه فيه لا سيتوياسيون انيسيال. دابا نبداو نديطايو داكشي. الشيما ناراتيف عندنا اول حاجه فيه لا سيتوياسيون انيسيال. شنو هي لا سيتوياسيون انيسيال؟ كي بريزونت لي زيليمون نيسيسير à la mise en route du récit et à la compréhension de celui-ci. Dans un récit au passé, les verbes y sont souvent à l'imparfait. La situation du héros n'évolue pas, il reste stable. قال لك في لا سيتوياسيون انيسيال ديما كنكونوا كنهضروا في لامبارفي. علاش؟ لان داك الشيء داز في الباسي بطبيعه الحال. هادشي هو اللي عندنا في لوطوبيوغرافي، لان قلنا لوطوبيوغرافي اي لو ريسي ريتروسبكتيف دو سكي باسي، يعني ديما تكون لوطوبيوغرافي على شنو داز. والبطل نيفولي با. شنو هي نيفولي با؟ يعني ما كيكونش واحد التطور د الاحداث. عندنا واحد البطل عادي، حيت لا سيتوياسيون انيسيال كيبدا في لا سيتوياسيون ديال لو كالم، ما عنده حتى شي مشكل، كيبدا الحياه ديالو بطريقه سهله. من بعد هاد الطريقه السهله وهاد الحياه العاديه خصها شي حاجه اللي تبرزتها، فكنسميوه اليمون بيرتورباتور، العامل المشوش. ولا كيسميوه واحد، كيعجبني واحد التعريف احسن، ليليمون ديكلونشور. ديكلونشور يعني اللي تيديكلونشي الاحداث، فهمتيني؟ ديكلونشور هو شي حاجه اللي كديكلونشي واحد لي زاكسيون اخرين، بحال فاش ديك اللعيبه اللي كيبقاو يديروا واحد البوزل واحد حدا واحد وكيقيسوا الاول وكيبقى يضحكوا ولا شي، هذاك هو ليليمون بيرتورباتور، هو اللي كيقيس الاول. لي بيريبيسي ولا الحيتيات ولا لي زاكسيون المترتبه على هاد ليليمون بيرتورباتور، هاد لي بيريبيسي